خوتي تقطع الضوء وجبت لكم الحاله. هذا البوله هذه النهار اللي تقطع الضوء وجبت لكم الحاله. قلت علاش ما نعدلش شي حاجه اللي نقدر نشعل البوله بوحديتي. الا كانت دابا عنده البولات ماشي بحال كراك وجربتكم هذه البوله لا ماشي مشكله خليها هيدا. خوتي جبت لكم الحال تقطع الضوء اللي كنجيب لكم الحال كيفاش نقدروا نشعلوا البوله. شوف ركزوا معايا مزيان بعد تاكد شوف هذه البوله واش عاديه شوف واش قدرت تشعلها ولا شي حاجه. بوله عاديه عاديه بوله عاديه تاكد مزيان عاديه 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 شوف هيدا ركزوا معايا مزيان. نهار اللي تقطع الضوء قلت علاش ما نصنعش انايا كنعمل العاب سحريه علاش ما نصنعش شي بوله اللي نقدر نستيزي الشركه ضد الضوء. غادي تتابعوني واقيلا غادي تتابعني واقيلا ما مالكش عاس. يلا شوف ركزوا معايا اخوتي غادي نعمل له حاول عرفتي اريد داك عملي ديك تينايده من ديك تينايده ركزوا معايا مزيان اخوتي من هيدا عاود ديك السخانه عاد. لا لا ما تخافش ما تخافش عاد واخا تجيك سخونيه عادي واخا يدك عندك تحرقنا. لا ما تخافش ها يدك والله يضربني الضوء انوار عافيه بلات حبد لا ما تخافش حيد والله الا حرقت لي والله الا حرقت لي لا لا يا السخونيه ديالها وسهلا ماشي مشكل زين شاعله ولا بركه سير سير ايه سير غتحرق لي ديما نمشي معاك تلاقي يدك تلاقي يدك مزيان شي واش تقاش صافي ما غاديش تشعل لا صافي باقي لا تينا بعدتي يدك خاصها في الاولى تقدر تشعل. خوتي نخليو المفاجاه هاد البوله هادي بارطاجيو هاد الفيديو اللي بغى يشارك معايا هاد الفيديو هادي غنخلي المفاجاه شعلنا اسي اسي شعلنا البولات من شعلنا البوله صح انا عم فقدت الثقه فيك الا ما شعلتهاش واخا ماشي خلي الفيديو هاي داك الله يرضى عليك معلم والله الا معلم يلا اخوتي شوف يدوزوا عندي الانستغرام ديالي والفيسبوك ديالي اللي بغى يجرب هذه مباشره يعمل اي طريقه مستحيل تشعل له خليه عنده حتى 3 ايام مستحيل تشعل. اجي شنو السر بغى يجربها شنو السر شنو السر غتقول لي ما فيهاش السحر خلي الجمهور هما اللي يقولوا السحر خلي فيها السحر فيها السحر لا فيها السحر انا كنشي لا غير خفه انا كنقول العاب الخفه هذيك انا كنقول السحر كذب عليكم تبارك الله عليكم يلا بارطاجي ما قريتي الايات السحر ما كانتش تنجح. اشترك الآن في قناة أشواق تيفي وفعل الجرس ليصلك كل جديد وشارك الفيديو على مواقع التواصل الاجتماعي. أشواق تيفي جريدة إلكترونية وطنية شاملة ومستقلة.